Bonjour. بدنا نحل اليوم النيميرو 2 باج 63 بالشابيتر 3 اللي هو ديفيزيون دي نومبر اونتيي. عم بيقول لي بالنيميرو 2 كالكيل لي كوسيون اللي ريست دي ديفيزيون سويفون. عندنا هود الديفيزيون نحن بدنا نروح نعمل كالكول للكوسيون وللريست. حنبلش بأول وحدة اللي هي 87 ديفيزي بار 10. نحط الطريقة. عندنا 87 ديفيزي بار 10. أول شي نشوف بدنا نفتش على النمبر ما نضربه بالديس ليعطيني. لنشوف أول شي شو بدنا ناخد أي جزء من الديفيدند. عندي إذا أخدت ويت أو دغري الشغلة اللي نفكر فيها إنه أنا عندي الديفيزور مؤلف من 2 شيفر، يعني أنا إجباري آخد 2 شيفر أول شي بالديفيدند وأعمل لهم كومباريزون مع الديفيزور. إذا أخدت 2 شيفر هن 87 أكبر من الديس بيمشي حالها، بده يكون الديفيدند بارسيل أكبر من الديفيزور. هلا بدي أشوف شو لازم أضرب. إذا خبيت هون الزيرو عطول منخبي كل الشيفر أو منخلي بس أول شيفر أغوش من الديفيزور مبين عنا اللي هو الأن. منخبي كل شي قدامه اللي هي الزيرو اللي هي يونيتي. خبينا يونيتي بروح على الديفيدند بارسيال وبخبي يونيتي. صار في عندي الأن في مقابلها ويت. بجرب بشو بضرب الآن. فكر بشو بدي أضرب الآن لتعطيني ويت. بيطلع عندي بويت، فبروح بجرب أضرب الويت فوا 10 وبشوف قد ايه بدها تعطيني. ويت فوا 10 إيكال أ 80. أصغر من 80 10 بيمشي حالها، فبضرب بويت. بنحط هون 80 بنعمل سوستراكسيون. 7 موان 0 إيكال 7. 8 موان 8 إيكال 0. ما بقى عندي ولا شيفر بالديفيدند لنزله. هيك بيكون خلصت الديفيزيون. الكوسيون طلع 8 والريست طلع 7. هلا ما نشتغل ديزيام ديفيزيون. عنا 238 divisé par 4. كمان بدنا نجيب الكوسيون شو بيساوي، وبدنا نجيب الريست قد ايه بيطلع. نحط الميثود دوبيراسيون. هون بنحط الديفيزور اللي هو 4، وهون بنحط الديفيدند اللي هو 238. عندنا ديفيزور ان شيفر، فبجرب اخد ان شيفر من الديفيدند دو غوش. 2 اصغر من الكاتر ما بيمشي الحال، فبياخد 2 شيفر. 23 اصغر من الكاتر بيمشي، اكبر من الكاتر بيمشي حالها. بشو بدي اضرب الكاتر لتعطيني 23؟ ما عندي، بس انا عندي 4 فوا 5 est égal à 20. 4 فوا 6 est égal à 24. 24 اكبر من ال 23، فباخد ال 20. ال 20 هي عبارة عن 5 فوا 4، يعني بنضرب ب 5. نحط هون 20 بنعمل سوستراكسيون. 3 موان 0 est égal à 3. 2 موان 2 est égal à 0. بننزل ال 8. هلا عندي 38. بشو بدي اضرب بالكاتر لتعطيني 38؟ ما عندي، بس انا عندي 4 فوا 9 هي 36، ونحن اكبر شيفر بنضرب فيه هو ال 9، فبضرب ب 9 يعطيني 36. بعمل سوستراكسيون. 8 موان 6 est égal à 2. 3 موان 3 est égal à 0. هيك ما بقى عندي ولا شيفر لنزله، بكون خلصت الديفيزيون. الكوسيون طلع 59 والريست طلع 2. هلا نشتغل الديفيزيون اللي بعدها. عنا division troisième division. عنا 1008 divisé par 5 est égal quotient والرست. نحط الميثود دوبيراسيون. هون 1008 وهون 5. إذا أخذنا ان شيفر اللي هي الان أصغر من 5، فباخد الشيفر اللي هي 10 plus grand que 5. شوف هلا بشو لازم اضرب ال 5 لتعطيني 10. عندي 2 فوا 5 est égal à 10. بنحط ال 10 هون بنعمل سوستراكسيون. 0 موان 0 est égal à 0. 1 موان 1 est égal à 0. بننزل الزيرو. الزيرو أصغر من ال 5، بشو بضرب ال 5 لتعطيني 0؟ ب 0. 0 فوا 5 est égal à 0. بنعمل سوستراكسيون بيطلع عندي 0. هلا بنزل ال 8. بجدول بالتابلو دو ملتيبليكاسيون دي 5 ما في عندي شيء بضربه ب 5 بيعطيني 8، بس عندي 5 فوا 1 est égal à 5. 5 فوا 2 est égal à 10. 10 أكبر من ال 8 ما بيمشي حالها، فبضرب بال 1. فعندي 5 فوا 1 بيطلع عندي هون 5. بيعمل سوستراكسيون. 8 موان 5 est égal à 3. ما بقى عندي ولا شيفر بالديفيدوند لنزله. بيطلع عندي الكوسيون 201
1 والريست 3. هلا الديفيزيون اللي بعدها عندي 648 divisé par 24 est égal à هنجيب الكوسيون وبدنا نجيب الريست. نعمل بنحط الميثود دوبيراسيون نشتغلها. هون بنحط الديفيزور اللي هو 24 وهون بنحط الديفيدونت اللي هو 648. بنخبي هون مثل ما اتفقنا انه بدي اترك بريمير شيفر اجوش لحاله، خبيت يونيتي. بس قبل بدنا نشوف شو هو الديفيدونت بارسيال بدنا ناخده. هون الديفيزور مؤلف من دو شيفر، اذا اخذنا دو شيفر يعني 64 اكبر من ال 24 بيمشي الحال. خبينا هون كل شيء قدام الدو، يعني كل شيء قدام بريمير شيفر اجوش اللي هو يونيتي، فبخبي يونيتي هون. صار في عندي 2 في مقابلها 6، 2 إذا ضربناها بالتروا بتعطيني 6، فأنا بدي أجرب أضرب ال 24 بتروا. نشوف قديش بده يطلع عنا الريبونس ل 24 فوا 3. فانكاتر فوا 3 على ورقة خرطوش بنجربها. 3 fois 4 est égal à 12. 3 fois 2 est égal à 6 plus 1 est égal à 7. طلعت 72 أكبر من 64. فأنا بجرب أضرب ب 2 هلا. 24 multiplié fois 2. 2 fois 4 8. 2 fois 2 égal à 4. طلع عندي 48. 48 أصغر من 64 بيمشي حالها فبضرب ب 2. بنحط هون 48 وبنعمل soustraction. هون 4 موميت ما بيمشي الحال، بيستعير بصير في عندي 5 وهون 14. 14 موميت est égal à 6. 5 moins 4 est égal à 1. بننزل ال8. نفس الشي هون بنخبي. خبينا يونيتي فبخبي يونيتي بالديفيدونت بارسيال، يعني خبيت ال8. الدو صار في مقابلها 16. بشو بضرب الدو لتعطيني 16 ب 8، فبجرب اضرب ال 24 ب 8. 8 fois 4 est égal à 32. 8 fois 2 est égal à 16 plus 3 est égal à 19. طلع عندي 192 أكبر منها، فبدي أجرب أضرب ب 7. بس تطلع كبيرة بصغر النمبر اللي عم بضرب فيه. 7 fois 4 est égal à 28. 7 fois 2 est égal à 14 plus 2 est égal à 16. طلع عندي 168 قدها بالضبط، فبيمشي حالها. هي بكون يا قدها يا أصغر منها دغري، فبنضرب ب 7 يطلع عندي 168. بعمل soustraction 0 0 0. الكوسيون طلع 27 والريست طلع 0. بدنا نكفي هلا باللي بعدهم. عنا هلا 5426 divisé par 63 est égal à quotient والريست. نحط الميثود دوبيراسيون. هون عندنا الديفيزور اللي هو 63، هون الديفيدونت هو 5426. هلا بنشوف كم شيفر ما ناخد من الديفيدونت. اذا اخذنا 2 شيفر عندنا 54 اصغر من 63، فبضطر اخد 3 شيفر 542 لحتى تصير اكبر من 63. نفس الطريقه بنخبي كل شيء قدام بريمير جوش بريمير شيفر اجوش، يعني خبينا هون 3 اللي هو يونيتي، فبجرب فمقابلها بخبي اليونيتي بالديفيدونت بارسيال اللي اخذناه. صار في عندي 6 في مقابلها 54. 6 إذا ضربناها ب 9 بتعطيني 54، فبروح بجرب أضرب 63 ب 9. 63 multiplié fois 9 est égal. 9 fois 3 est égal à 27. 9 fois 6 est égal à 54 plus 2 بيعطيني 56. بتطلع كبيرة أكبر من اللي بدي إياها، فبجرب بال 8. 8 fois 3 est égal à 24.
8 fois 6 est égal à 48 plus 2 est égal à 50. 504. 504 أصغر من 542 بيمشي حالها فبنضرب ب 8 ونحط هون 504 وبنعمل soustraction. هون نستعير بصير في عندي إياها 3. 12 moins 4 est égal à 8. 3 moins 0 3. 5 moins 5 0 بننزل 6. هلا نفس الشيء بنخبي هون 6 في مقابلها 38. ما في شيء بضربه بال6 بيعطيني 38 بس عندي 6 فوا 6 36 6 فوا 7 42. بناخد اللي اصغر منها اللي هي 36 اللي هي 6 فوا 6 يعني بتجرب اضرب 63 ب 6. هنشوف قد ايه بدها تعطينا. 6 fois 3 est égal à 18. 6 fois 6 36 plus 1 37. 378 أصغر من 386 بيمشي حالها فبضرب ب 6 وبنحط 378 تحت الديفيدند بارسيل لحتى ننقص هون 8 نستعير منها بتصير 7. 16 moins 8 est égal à 8. 7 moins 7 0. 3 moins 3 0. ما بقى عندي ولا دي شيفر بالديفيدند لنزله وكون خلصت الديفيزيون. الكوسيون طلع 86 الريست طلع 8. هلا الديفيزيون اللي بعدها عنا اياها 8750 divisé par 71. ما نجيب الكوسيون قد ايه بده يطلع وما نجيب الريست كمان. نفس الشغل رح نشتغله. نحط الديفيزيون هون بنحط الديفيزور اللي هو 71 وهون بنحط الديفيدند اللي هو 8750. هون عندي دو شيفر بالديفيزور. أقل شيء أو موان ما ناخد دو شيفر. إذا أخدنا دو شيفر هي 87 أكبر من 71 بيمشي الحال. بخبي هون ال 1 بخبي مقابلها 7 يونيتي بخبي مقابلها يونيتي 7 مقابلها 8 بشو بضرب ال 7 لتعطيني 8 ما في عندي بس عندي 7 فوا 1 تيجال على 7 7 فوا 2 14 كبيرة فباخد 7 فوا 1 وبجرب اضرب ال 71 ب 1 بتعطيني 71 أصغر من ال 87 بيمشي حالها فرح نضرب ب 1 نحط هون 71 وبنعمل soustraction 7 moins 1 est égal à 6 8 moins 7 est égal à 1 بننزل هلا 5 صار في عندي 165 كمان بنخبي هون وهون بنخبي يونيتي خبينا بنخبي مقابلها يونيتي 7 صار في مقابلها 16 ما في عندي شي بضربه بال7 بيعطيني 16 بس عندي 14 اللي هي 7 فوا 2 7 فوا 3 أكبر ما بناخدها بناخد 2 فبجرب اضرب 71 ب 2 71 fois 2 est égal à 2 fois 1 est égal à 2 2 fois 7 est égal à 14 طلع عندي 142 أصغر منها بيمشي حالها فبضرب ب 2 142 وبعمل soustraction 5 moins 2 est égal à 3 6 moins 4 est égal à 2 1 moins 1 est égal à 0 بننزل الزيرو الموجود هون هلا كمان بخبي اليونيتي بخبي مقابلها هون يونيتي 7 في مقابلها 23 ما في شي بضربه بال7 بيعطيني 23 بس عندي 21 اللي هي 7 فوا 3 7 فوا 4 بتطلع أكبر اللي هي 28 فباخد ال 21 اللي هي 7 فوا 3 فبجرب أضرب 71 ب 3 هاي نحنا بهاي الطريقة اللي كنا عم نشتغلها بنجرب على الشيء بنشوف شو هو الشيفر اللي فينا نجرب نضرب فيه 3 fois 1 est égal à 3 3 fois 7 est égal à 21 طلع عندي 213 بيمشي حالها لأنه أصغر من 230 فبضرب ب 3 بنرتب 213 تحت 230 وبنعمل soustraction هون بنستعير صار في عندي 10 moins 3 est égal à 7 2 moins 1 est égal à 1 2 moins 2 est égal à 0 ما بقى عندي ولا شيفر لحتى نزله هيك بكون خلصت الديفيزيون لنتأكد انه شغلنا مزبوط اخر شي الريست بده يطلع اصغر من الديفيزور الكوسيون طلع 123 والريست طلع 17
هنكفي باللي بعدها هلا. عنا 6825 divisé par 64 est égal à quotient والرست. خلينا نشوف هون شو راح يطلع عنا. نعمل ميثود دي ديفيزيون. هون بنحط 64 اللي هو ديفيزور، وهون بنحط 6825 اللي هي الديفيدند. بناخد عنا الديفيزور مؤلف من دو شيفر، فبناخد دو شيفر بالديفيدند. 68 أكبر من 64 بيمشي الحال. خبي 4 هون بخبي 8. 6 في مقابلها 6، بشو بضرب 6 لتعطيني 6 ب 1. 1 فوا 64 بيعطيني 64، أصغر منها بيمشي الحال فبضرب ب 1. 1 fois 64 est égal à 64. بنعمل soustraction. 8 moins 4 est égal à 4. 6 moins 6 est égal à 0. بننزل 2. هون عندنا ال 42 أصغر من 64، فدغري بنضرب بزيرو، لأنه إذا ضربنا ب 1 رح تطلع أكبر منها، فبضرب بزيرو بيعطيني 0 0. بعمل soustraction. 2 4 moins 0 بيعطيني 4 وبنزل 5. هلا بخبي ال4 وبخبي مقابلها 5، يعني عم بخبي هون بترك بريمير شيفر اجوش لحاله، بخبي اللي قدامه طلع يونيتي، بخبي مقابله بالديفيدند بارسيل كمان يونيتي. صار في 6 في مقابلها 42. عندنا 7 فوا 6 est égal à 42، فبجرب اضرب ال 64 ب 7. 64 فوا 7. 7 فوا 4 est égal à 28. 7 fois 6 est égal à 42. Plus 2 est égal à 44. طلعت أكبر منها، فبدي جرب أضرب بالأصغر اللي هي 6. 6 fois 4 est égal à 24. 6 fois 6 est égal à 36. Plus 2 est égal à 38. 384 أصغر منها بيمشي الحال، فبضرب ب 6. منرتب هون 384 وبنعمل soustraction. 5 moins 4 est égal à 1. 2 moins 8 ما بيمشي الحال، بدي استعير، بصير في عندي هون 3 وهون 12. 12 moins 8 est égal à 4. 3 moins 3 est égal à 0. هلا بطل في عندي ولا شيفر بالديفيدونت لننزله. الراست طلع أصغر من الديفيزور، صح شغلنا. الكوسيون طلع 106 والراست طلع 41. آخر ديفيزيون عنا إياها اللي هي 728 divisé par 86. ما نجيب الكوسيون وبدنا نجيب الرست. نستعمل ميثود دي ديفيزيون. هون بنحط الديفيزور اللي هو 86، وهون بنحط الديفيدونت اللي هو 54728. إذا جينا بدنا ناخد، بما إنه هون الديفيزور عنا هي 2 شيفر، نفس الخطوات عم نرجع نشتغلها. إذا أخذنا 2 شيفر هون 54 أصغر منها، فأنا بضطر آخد 3 شيفر. طيب هلا بنشوف بشو لازم أضرب. بخبي هون بترك بريمير شيفر أجوش لحاله، بتخبي كل شيء قدامه. قدام الويت الدرنير بريمير شيفر أجوش هون هو الويت، قدامه في بس السيست هو يونيتي، فبروح بخبي بالديفيدونت بارسيال مثل ما خبيت هون يونيتي، بدي خبي هون يونيتي. الويت في بيبقى في مقابلها 54. ما عندي شيء بضربه بالويت بيعطيني 54، بس عندي 8 فوا 6 est égal à 48. 8 فوا 7 est égal à 56 أكبر منها، فباخد الأصغر منها اللي هي 48 وبضرب ب 6. بجرب أضرب، مش دغري بضرب على ب 6، لا بجرب على جنب قبل لشوف إذا راح يمشي معنا ولا لا. بجرب أضرب الديفيزور اللي عندي إياه ب 6. 6 فوا 6 égal à 36. 6 فوا 8 est égal à 48. plus 3 بيعطيني 51. 56 516 أصغر من 547، فبيمشي الحال بضرب ب 6. وبرتب ال 516 تحتها. 7 moins 6 est égal à 1. 4 moins 1 est égal à 3. 5 moins 5 est égal à 0. وبنزل الشيفر اللي بعده اللي هو 2. هلا عندي 312 كمان بخبي هون وهون بخبي يونيتي. ويت في مقابلها 31، ما في شي بضربه بالويت بيعطيني 31.
عندي 8 فوا 3 24 8 فوا 4 32 أكبر. لا بجرب أضرب بالأصغر اللي هي، أو بجرب اللي أصغر اللي هي 24 اللي هي عبارة عن 8 فوا 3، فلازم أضرب بتروا أنا، فبجرب أضرب عجلة بال86 بتروا لشوف إذا رح تزبط عندي ولا لا. إذا ما زبطت طلعت كبيرة بجرب الأصغر منها. 3 فوا 6 est égal à 18. 3 fois 8 est égal à 24 plus 1 25. طلع عنا 258 أصغر منها بيمشي الحال فبضرب بالتروا، ومنرتب ال 258 تحت ال 312. نعمل سوستراكسيون. 2 moins 8 ما بيمشي الحال بيستعير وصار في عندي 0. 12 moins 8 est égal à 4. هلا هون كمان ما نستعير من ال 2 من ال 3 بتصير 2 والزيرو بتصير 10. 10 moins 5 est égal à 5. 2 moins 2 est égal à 0. هلا بننزل آخر شي طلع عنا اللي هو ال 548. لما كان في 548 هي دغري بعد ال 547. طيب هون ضربنا لها بالسيس. خلينا نشوف هون إذا السيس بيمشي الحال. بيمشي الحال طلع، فبضرب بالسيس وبحط 516 لأنه إذا ضربنا بالست لازم أو بتطلع أكبر منها، لأنه أنا عندي إذا جينا ما نضربها 86 fois 7 est égal à 602 أكبر منها. نعمل soustraction هلا. 8 moins 6 est égal à 2. 4 moins 1 est égal à 3. 5 moins 5 est égal à 0. طلع عندي 32. 32 ما بقى عندي ولا شيفر لنزله. 32 الريست طلع أكبر من أصغر من الديفيزور، يعني شغلنا صحيح. الكوسيون بيطلع 636 والريست بيطلع 32. هيدا كان النيميرو 2 باج 63.